جينيسيس جي 90 المفروض مع هذه السيارة تحصل على أفضل أنواع الرفاهية من الصانع الكوري. نتكلم على أسلوب متغير من ناحية الرفاهية الداخلية بالإضافة إلى التطور من ناحية الشكل الخارجي. خلينا نتعرف على الجي 90 سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف، هالمرة من الرياض وجينيسيس جي 90. السيارة اللي نتكلم على مقدمة السيارة تطورت وأيضا من وراء تغير الشكل، فالجي 90 جايبة معاها زي ما تقول نوعا ما منظومة كاملة من التعديلات والتحسينات والتطورات، وأيضا وجه ورهبة جديدة من نفس جينيسيس. لو نتكلم على هذه السيارة يبغى نعرف كامل تفاصيلها. شركة جينيسيس الكورية والمعروفة بتصنيع السيارات الفخمة أطلقت سيارة الجي 90 واللي تعتبر أفخم من الجي 80 والجي 70، وتعتبر أعلى فئة من سيارات الجينيسيس. السيارة تجي بتصميم فخم ورايق، وأضافوا فيها هذه السنة الخشب الطبيعي في المقصورة الأمامية، ونظام صوتي من لكسيكان المكون من 17 سماعة، وبرضو الكراسي صارت مصنوعة من جلد النابة. السيارة من ناحية التصميم تتميز بمقدمة أنيقة تعطيك شعور بالفخامة، خصوصا لما تشوف تصميم الشبك الأمامي الكبير مع مصابيح LED، وغطاء المحرك اللي يجي بخطوط متناسقة. برضو من ناحية التصميم الخلفي راح تلاحظ شعار الجينيسيس بشكل متناسق في الشنطة مع المصابيح الخلفية، وبرضو حوالي 51% من الهيكل حق الجي 90 مصنوع من الفولاذ الصلب. وبرضه السيارة فيها 9 وسادات هوائية اللي هي إيرباغات. من ناحية المصابيح الأمامية من نوع LED تيجي بنظام ال AFLS، واللي راح تعدل مدى الإضاءة تلقائيا بحسب حالة الطريق والأحوال الجوية، وتجي بنظام إضاءة DBL واللي يساعد التفاف المصابيح أثناء المنعطفات، وبرضه تدعم نظام ال SHB واللي يساعد على تحسين الرؤية في الطرق عن طريق تشغيل أو إيقاف الكشافات الأمامية من خلال التعرف على مصادر إضاءة المركبات الأخرى، وهذا الشيء راح يمكنك من القيادة بأمان في الطرقات المظلمة. السيارة تدعم ميزة BSD واللي تنبه السائق في حال اقتراب أي جسم خارجي زي السيارات. وكمان لحظة، لما يجيك التنبيه يجيك من البروجيكتور، الشاشة دي اللي تطفو عندك على الزجاج الأمامي، واللي تبين لك حتى من وين جاي عندك السيارة، من وين جاي التنبيه لأي جهة من جهات السيارة. وأيضا دعم لنظام الكبح التلقائي الطارئ اللي هو AEB، واللي يمكن السيارة من استخدام الفرامل بشكل تلقائي لتجنب الحوادث أو التقليل من ضرر الحادث لا سمح الله. دعم نظام SCC واللي يمكن السيارة من تحديد المسافة الآمنة بينها وبين السيارة اللي قدامها تلقائيا بدون استخدام دواسة البنزين أو الفرامل، وتقدر تعدل على مدى المسافة بينك وبين السيارة اللي أمامك بشكل آمن، بحيث أن السيارة تستلم سرعة محددة بمسافة آمنة محددة. ولا ننسى أنه أيضا في نظام ال LKAS واللي يمكن السيارة من عدم الخروج في المسار باستخدام الكاميرات الموجودة في القسم العلوي من السيارة، وتصير تمسك المسار وتمشي عليه. ولو لاحظتوا، طبعا أكيد أول شيء الأمان أنك تحط يدينك على نفس مقود القيادة، ولكن لو لاحظتوا هتلاقي أنه أي أحيانا لما يجيك منعطفات تلقائيا الجينيسيس تعدل نفسها في المسار، تلف يمين شوي يسار شوي علشان تعطيك أقصى مدى من الأمان والراحة. والجينيسيس جي 90 تجي بعدد من الفئات. الأولى محرك الجي دي آي بسعة 3.8 لتر 6 سلندر V6 يولد قوة 308 حصان مع ناقل حركة ب8 سرعات. وأيضا النسخة الثانية بمحرك الجي دي آي بسعة 5 لتر 8 سلندر V8 يولد قوة 418 حصان مع ناقل حركة أيضا 8 سرعات. توين تيربو بسعة 3.3 لتر 6 سلندر V6 يولد قوة 370 حصان مع ناقل حركة ب8 سرعات. وطبعا تتوفر بدفع خلفي ورباعي، ومتوفرة في سوقنا عند شركة الوعلان للتجارة المجدوعي للسيارات، وبرضو شركة محمد يوسف ناغي للسيارات. من المقصورة الداخلية السيارة تصميمها أنيق، وتجي بخشب طبيعي، والمقاعد زي ما ذكرنا سابقا مصنوعة من جلد النابة، وبرضو تجي بناقل الحركة الإلكتروني ب8 سرعات يتحكم أوتوماتيكيا في نمط القيادة الأمثل عبر استشعار ومعرفة ظروف الطريق.
برضو المفاتيح الموجودة في المقصورة مصنوعة من نفس الألمنيوم. من ناحية عداد السرعة فهو عبارة عن شاشة TFT LCD بحجم 7 إنش يتيح لك معرفة السرعة والمسافة المقطوعة وكمية الوقود الموجود ومعلومات الأنظمة المساعدة في السيارة. كمان تقدر تعرف بيانات الملاحة من الزجاج الأمامي. طبعا بيانات الملاحة راح تمكنك من معرفة سرعة الشوارع والمنعطفات اللي لازم تسلكها. برضو المقصورة الأمامية تجي بشاشة 12.3 إنش تدعم نظام الملاحة وبرضو تدعم نظام الرؤية الشاملة واللي راح يمكنك من رؤية الجهات المختلفة للسيارة. فالجهة الخلفية عندك موجودة أثناء الركن بزاوية 360، وفي نظام الحماية أثناء الركن اسمه PAS راح يمكنك من معرفة المسافة الفاصلة بينك وبين السيارة والأجسام الخارجية وانت قاعد تصف السيارة. مقود القيادة عليه الأزرار اللي تمكنك من الوصول السريع لبعض المهام، فمثلا قائمة الأوامر والمعلومات المختصرة الموجودة أمامك في الداشبورد من نفس المقود على الجهة اليمين تقدر تتحكم فيها، وأيضا المكالمات، الرد على المكالمات وبعض الأوامر الصوتية موجودة على الجهة اليسار. موجود عندكم نقدر نقول المانيوال بيدلز للسرعة اللي موجودة على المقود وتعطيك تحكم أيضا في نفس الجير. ولما نتكلم على نفس الجهة اليمنى والشاشة الكبيرة اللي شفناها فأنت تتحكم فيها من خلال نفس البكرة الكبيرة اللي موجودة جنبك، سهل الوصول لها. تقدر تستخدم بعض الأزرار اللي فوقها يمينها ويسارها، وهذه تمكنك من الوصول السريع للأوامر اللي أنت تبغاها والنافيجيشن على نفس هذه القوائم. ولا ننسى أنه موجود عندك الشحن اللاسلكي بتقنية الشي موجود في الحافظة هذه الصغيرة. من يوم ما تفتحها يمديك تحط فيها جوالين 3، ولكن طبعا الجوال الأول اللي قاعد يلامس نفس القاعدة هو اللي حيتم شحنه لاسلكيا، وأيضا بيطلع لك لمبة توضح لك أنه الشحن اللاسلكي جاري على هذا الجوال. موجود هنا عندك منفذ USB ومنفذ الأكسلري، وموجود أيضا في نفس الحافظة الجانبية أو السنادة الجانبية بين قائد المركبة والراكب اللي جنبه موجود عندكم منفذين 12 فولت. والسيارة كمان من الداخل واسعة وتدعم السيارة نظام التكييف الإلكتروني ويتوزع على 3 مناطق، وتجي بشاشتين 9.2 من الجهة الخلفية مع نظام ترفيهي، وبرضه مزودة بنظام صوتي اللي هو ليكسيكون اللي ب17 سماعة. وإذا أنت قاعد ورا في أيضا أنظمة تساندك وتساعدك على أساس مثلا تحصل أنت على أفضل صوت، أو لو تبغى يكون عندك عزل أكبر من ناحية الصوت. هذا بالنظام الصوتي في براءة اختراع وماخذينها إنه يصير عندك قدرة أكثر على الدلع وانت راكب ورا كراكب في السيارة. لو نتكلم على أسلوب القيادة والرفاهية اللي بتحصل عليها مع الجينيسيس فهي موجودة 100%. بتحصل على الأناقة بالشكل، الراحة في الكراسي، بالإضافة إلى المقصورة اللي من السهل أنك تصل إلى كل الأشياء اللي تبغى تتحكم فيها. الشاشة ما هي بلمس، فأنت إيش اللي موجود عندك؟ طبعا شاشة 12 إنش فكبيرة والمعلومات واضحة، وموجود عندك الكنترولر هذا اللي جنبك من خلال النوب زي ما ذكرت تقدر تتحكم وتوصل المعلومات بشكل جدا سريع. الساعة معطيتها أناقة، الأسلوب جدا رايق، ولكن المتعة موجودة أثناء القيادة، بس المتعة الأكبر أثناء الاستمتاع في السيارة وفي واحد قاعد يسوق فيك. مع الجينيسيس بتحصل على ضمان لمدة 5 سنوات بدون تحديد الكيلومترات، والصيانة المجانية لمدة 5 سنوات أو 100,000 كيلو، طبعا على الأشياء الاستهلاكية اللي موجودة مو مشمول الإطارات. وأيضا مع الجينيسيس بيجيك الكونسيرج، خدمات الخاصة في العادة، هذه تكون على الاستشارات الصحية، في الخصومات في المطاعم، حجز السفر. يعني واحد عنده جينيسيس أكيد يحب يدلع كثير، فإذا هي استثمار للرفاهية لك. بيكون الجينيسيس مع الأشياء الكثير اللي ذكرناها بفئاتها ونقدر نقول أنواعها الثلاثة. الخيار موجود عندكم، وهذه كانت نظرتنا على الجينيسيس G90. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.